خويا ça va؟ لاباس بابا؟ لاباس عليك. شوف صح. ملا كعبه الحمريتي. ولا كعبه بشكوطو. يضحك فيك هذا. حاجرو هذاك تي برشا فلوس. برشا فلوس. شوية. ومن هذا يدخل في الفلوس ها. السيد هذا كل ما تزيد تفرج فيه العباد على الانترنت يدخل فلوس. والله يعني. وكيفاش يدخلهم بالضبط؟ بال vues. بال vues. بال vues sur mer ولا sur terre؟ ضحكتك ها؟ يضحك. الاخر عالمي. مرحبا بالروج، ادخل صاحبي ادخل. مرحبا بك مرحبا بك. ça va امورك واضحة؟ خويا الدار دارك ها؟ هاكا شوية غله، اعمل بول لو طون جيت عندي شوية قضيات. اقعد الروج اقعد خويا. صام يا صام. اي بلاستيك لا يعني ناقصه تصوير زلاتان التالي وتولي rubrique الروج هذا. التوانسة شي يسرقوا هون؟ بالله يفسروا لي حاجة انتوما، التوانسة شبيكم مجودرين، تجيب بحذاك ضيف للدار وتخلع له كتفه وتقول له خذ راحتك، تي وين عائلتك مسيبينك وبعد يقول لك ما بتيتش عليك. ما بتيتش عليك الروج ها؟ لا جملة ولا جملة. ما بتيتش جملة؟ جملة. عجبك الطفول؟ هي عجبني. ماشي اللي الحمد لله الحمد لله. برشا فلوس. الحمد لله. تربح في برشا فلوس. الحمد لله. relax هذايا. الحمد لله. ما تقطعوش معروفين. الحمد لله. برشا فلوس. الحمد لله. صح الخويا صح. تعرف قالك ال vues في اليوتيوب ب 100 دولار. الحمد لله. بالرسمي ها؟ الحمد لله. باهي قول لك اعمل ال vues ونساه. الحمد لله. الحمد لله. ما قلت لي لا اسمعني، نحن شنو باش نعملوا تو؟ نحن تجي الهندويه ونبداو نحن. هندويه؟ اي. علاش شنو باش تعمل؟ باش نعملوا كليب ما في بالك. كليب تصوروا لهنا؟ اي. باش تخدموا ب 5 D و 6 D مال. لا matériel جديد هذا 3 D. بالله؟ ايوه. انت réalisateur؟ لا انا المخرج، انا ال réalisateur تاع ال réalisateur بعثته وجماعه ال son جابوا في حكاية. لا برك انا جاي تنشيش الروج. يا رينا زعما يا عصام وينو ال réalisateur؟ Alors ناخذوهم PDP بعد مارس دلاع باش 3000 كريدي نتحمل. Alors اي نفهموا بعضنا، جونا باهي، émotion، اكثر حكايات، وبعد نظموا في البقية، OK؟ واضحين؟ مكياج، coffrage، مونتاج، خطيتك ارقد. الو اي tourneur عرفت؟ كلاب. شنو هي الورا اللي جايبوني ذي؟ اكثر émotion. شنو هي الورا اللي جايبوني؟ يا روج كوبي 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 كوبي. شنو هذا؟ هذا كليب تحكي لي عليه؟ يا روج يعيش خويا روج ما تخدمها ليش؟ تي هي تمثل وانت سميغه يا روج راك شنو يا روج تو؟ يا روج يا روج نقدروا بيك رانا يا روج. اي نعاودوا. Clap devant، clap devant، action. شنو هذا يا دي؟ شنو هذا اللي تعمل فيه يا اخي؟ يا شنو هذا؟ يمشي عاد يا روج، يمشي خلينا نكملوا نرتاحوا. يمشي يا روج خلينا نكملوا. سيرين اش تعمل هنا؟ خليتك في الصاله صبيح. شنو هذا اللي تعمل فيه؟ شنو هذا؟ هي في الصاله في الصباح وانا في الليل في الكوجينه نسيق. فهمتها، تقوليش caméra cachée. Caméra cachée، bravo bravo، on applaudit روج، on applaudit، bravo bravo bravo، يعطيك الصحة روج، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. والله ما عليكم. ميرسي ميرسي. عملتوها. اي بالعاني، caméra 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 بن عزيز. اي اي اي، voilà، selfie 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 selfie، راجل اختي selfie. Merci Roger. On applaudit très fort, on applaudit très fort. Ça va روجا؟ لاباس. شنو احوالك؟ Ça va. مثلتي قبل؟ لا. حتى مرة؟ حتى مرة. ولا هذا اللي حاجتي به. به تراه تغشش مثلا؟ شنو معنى تغش؟ به هذه كاميرا قدامك وانت توا باش تعمل لك شنو هو هذه الحالة في البلاد؟ تغشش معناها تغشش. ما نجمش. بالله عمرك ما تغششتي قبل؟ Si ديما نتغش. Voilà، تغشي قدام كاميرا تو. كيفاش؟ ما فهمتكش يعني. كيفاش؟ نعيط ولا ما نعرفش؟ ما تعيطيش، هاو نعطيك un exemple تولي تعيطي وحدك. باه صاحبتك خولة واش تعرس؟ شكون خولة؟ شي يهمك فيها انت؟ مشيتي للحجامة، الحجامة حرقت لك شعرك، تتغشش ولا لا؟ نتغشش على الاخر. Voilà، تهبل ولا لا؟ اي. تخدم لك هكا ولا لا؟ أي. على اعصابك تولي ولا لا؟ أي. صحيح، اش تعمل في الحالة هذه؟ ما عادش نمشي لها. عادش نمشي لها؟ وين تسكن انت؟ مرسى. ما عادش تمشي لها. Hey baby, I love you, you love me, and never let. مشكل les artistes. هيا ال position اللي يقعدوا فيها les artistes لقيتها. Maybe that you love me, you make me feel. Bonjour. صباح الخير بابا. النور. يا ودي كبوت في السخانة؟ كبوت هذا ظهر فيك ما عندكش مع domaine les artistes انت. هذا كبوت نتاع des artistes بما يعرف collant d'été، معناه كبوت نتاع خريف. حلو الفازة، صح صح. برا نعملوا morceau. Morceau gâteau. يا ودي morceau guitare. هيا باش نسمك حويجه على باكو دي لوثي، يعطيني رايك. ها باكو. اسمع اسمع واسكت اسمع. باكو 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 وباكو علينا الليل من الضحكة دمعة تسيل باكو. هذا هو باكو. عرفتوه؟ لا. C'est quoi cette vache؟ طلعوا شنو دبرت لكم؟ شنو دبرت لنا؟ شنو؟ هذه الساعة قيس أخي عندك casting؟ لا لا ديما نلبس هكا انا، مش juste انت ماكش قاعدة ترى فيا وكا. لا لا جملة كل يوم وبرا. لا اختك من اختك، قول لي اش دبرت لنا؟ اش دبرت لنا؟ 3 invitations، باكو ديلوثيا والليلة في كارتاج. اخي مش هذا باكو اللي كنت تضرب لنا فيه؟ يا اخي من وقتاش تضرب guitare؟ Oh, tout a commencé en 1913. À l'époque, j'avais 4 ans, كان عمري 4 سنين déjà. قبل ما نمشي نعزف جيتار، نضرب guitare. Bon, حكاية طويلة. Dans les années bissextiles 1993, mais tu sais, c'est une vie d'artiste. هيا تضرب لنا ملا باكو؟ Enchanté, bien sûr. هذه حويجة ديالي، حويجة familiale familiale. تحت الياسمينة في الليل باكو باكو ديلوثيا نسمع والورد محاضين باكو ديلوثيا. اش قولك؟ اخي مش بتاع الهادي جويني هذه بتاعنا؟ تحكي على ال version الاولى، انت حكيت على ال version الثانية remixée معناها remixée في المكسيك، فهمتها؟ نسمعك واحدة اخرى اعطيني رايك فيها، هذه واحدة standard خير. باهي بكل غلطان ماشي انتي، بكل عشقتي وما عشقتي، بكل اللي بغيت وهجرتي، بكل غلطان وماشي انتي. ها؟ اش قولك في صاحبي؟ اش قولك فيها هذه؟ من ناحية باكو باكو.